شافوا حالتي في شكل، قالوا لي اجي نقراو عليك. فعلا قراو عليا القران. انا غير بديت كنسمع في داك القران وانا نطيح. هما غير شافوني هكاك عرفوني عندي المس. من بعد داوني عند واحد الراقي، غير كيوصل للايه ديال السحر كنبدا نغوت ونتركل ونبكي ونقول ليه اسكت. هنا صافي تاكدنا انني عندي سحر. صيفطنا عند واحد الراقي واحد اخر، غير دخلنا عنده مع الباب وانا نطيح وبديت كنهضر غير بوحدي. عاودت كلشي من طقطق حتى السلام عليكم. هذاك الشيء اللي فيا هضر وقال لهم ان هذا السحر ما مديورش ليا انا، هذا السحر كان مديور لماما، ولكن استضف بيا انا وكليتو، كان سحر ماكول. منين فقت عاودوا لي هذا الشيء. انا غير سمعت هاد الهضره وانا نعرف هذا الشيء كله منين جاي. منين تحولنا لدار جديده ما غنطيحوا غير في واحد الجاره ما عندهاش الراجل، وماشي غير راجل، ما عندها لا دين لا من ما كتخاف من اللي خلقها، قاطعه يدها من رحمه الله. شافتنا كأسرة متكاملة، حطت عينها على الوالد، قالت هذاك غيكون ليا. قالت اش غندير ما اش غندير، نفرتك لبوهم الشمل والراجل ناخدو انا، اللهم فيا ولا فيهم. حتى النهار اللي غتجي عندنا هي وامها وجايين هازين في يديهم زعما العشاء، بغاو يكبروا بينا، لا زعما بغاو يقادونا غير هما بينوا لينا بحال بغاو يكبروا بينا. زعما هما غير جابوه حطوه فوق الطابله ما حطوش في يديهم. وانا وخويا مشينا طحنا فيه عميين، حتى ماما ما قربتش ليه. غير هما البلاصه اللي كانوا دايرين فيها التوكال معلمينها، كانوا دايرين فيها الزبده، وهذيك هي البلاصه اللي كليت منها انا. حتى من خويا ما قاصتو حتى حاجه، انا اللي كليتها بصحتي، الله ياخذ فيها الحق في هذا النهار. هادشي كامل اللي طايحه فيه انا كان غيكون في ماما، هي اللي كانت غتكون قليله الصحه وتقدر تهون على راسها حتى توفى، او الاخرى تدي الجمال بما حامل. الساعه ربي كبير كاع ما وصلها لمرادها. ماما منين عرفت الدقه منين جاياها ناضت توقضات وبدات عليا بالدوايات وبالعشوب. بقات مقابلاني حتى وقفت على رجليا ووليت شويه لاباس. من تم وليت مداومه على سوره البقره يوميا. مشات ايام وجات ايام وليت الحمد لله شويه لاباس، ولكن قرايتي ما قديتش نرجع لها. حاولت حتى عييت، ولكن كنحس بشي حاجه متقله عليا، ما بقاش عندي الخاطر. حمدت ربي وشكرته على كل حال، وحاولت نتقبل الوضع اللي وليت فيه. جلست في دارنا وليت معاونه ماما على شقه ديال الدار ومقابلاها في خوتي، نهار على نهار، شهر على شهر، عام على عام، حتى طلعت لي الدار في راسي. وليت كنحس بالقنطه وقررت انني نسافر ونخرج حتى انا نشوف الدنيا، بحال شي حاجه كانت شاداني. حتى النهار اللي غيجي الفرج قلت والو، خصني نخرج ونشوف الدنيا ونسافر. تلاقيت مع بنت خالتي تنهضر معاها وهي تقول لي اجيه علاش ما تجيش تخدمي معايا، تخرجي من هاد القنطه اللي انت فيها وتبدلي المدينه وتبدلي الجو، وربي ان شاء الله يدير لي فيها الخير. قلت لها اييه علاش لا، حتى هذه فكره مزيانه، مرحبا. فعلا مشيت معاها للمدينه اللي خدامه فيها وخدمت معاها. واش غنقول لكم، تبدلت حياتي 180 درجه. وليت كنشوف الناس وكنقول والله الا الناس عايشين وانا فين كنت ميته. حاولت نبدل حياتي الحمد لله للاحسن، خدمت ودخلت فلوس ووليت انسانه وحده اخرى. داز تقريبا عام ونص على هذا الشيء. من بعد رجعت لدارنا، ومن نهار حطيت رجلي فيها وانا الخطاب دايرين عليا قج. اللي وراوه ليا يقول لي هذا كي جاك نقول لهم ما عجبنيش، اللي وراوه ليا نخرج فيه شي عيب. ما عرفتش، ما كانش عندي رغبه انني باغا نتزوج. اللي كيجي كيهضر لي على هذا الشيء كيجيني عا كيخربق. حتى جات عندنا واحد جارتنا قالت لي شوفي بنيتي، جبت لك خويا وما بغيتيش، جبت لك ولدي وما بغيتيش، انا راه اليوم جايبه لك واحد ولد عمتي. قلت لها خالتي تا هو راه غنقول لك عليه لا وبديت كنضحك، وهي تقول لي مالك يا الهبيله علاش غترفضي وانت باقا ما شايفاش. هزيت عينيا في ماما لقيتها حتى هي موافقه الراي. قالت لي انت ما كتسرعي، انت ما كتجري على رزقك، شوفي بعدا السيد الا ما عجبكش الله يسهل عليه، ما تبقيش عليه دوينه ليك وقلنا لك شوفي فلان تقولي لا ما بغيتش، راه دابا كيجيوك غدا ما يبقاوش يجيوك. قلت لها واخا نشوفوا، ولكن حتى شي واحد ما يزيرني على شي حاجه انا ما باغاهاش. قالت لي يا ماما مرحبا ماشي مشكل. دازت يومين جات موت العريس شافتني، ومن بعد جاو كاملين، جا هو وامو وباه باش يدخلوا زعما في التفاصيل. وما نكذبش عليكم